حقيقة فرعون موسى. في الحلقة دي احنا هنتكلم عن أبرز ملوك مصر القديمة اللي افترض المؤرخين إن واحد منهم هو فرعون، واختلفت الآراء كتير في تحديد شخصية فرعون وهو كان مين. في الفيديو ده احنا هنتكلم عن كل الآراء اللي اتكلمت في الموضوع ده. هل توت عنخ آمون هو فرعون موسى؟ اللي قال الرأي ده العالم اليهودي سيجموند فرويد، اللي ادعى كمان إن موسى كان مصري مش من بني إسرائيل، وإن الديانة الموسوية دي مشتقة من عقيدة إخناتون. وبيقول كمان إن موسى ده كان أمير من الأمراء المصريين المقربين من إخناتون، بس لما حصلت الردة بعد إخناتون تم استبعاد موسى. ولما انهار أمله في حكم بلده كان عايز يلاقي لنفسه دور كزعيم، فتزعم بني إسرائيل واداهم دين جديد مشتق من عقيدة إخناتون التوحيدية. بعد كده قاد بني إسرائيل للخروج من مصر خروج سلمي ما كانش فيه مطاردة لأرض فلسطين، اللي كان النفوذ المصري انحصر عنها أيام إخناتون لانشغاله بأفكاره الدينية. وكان الخروج في عهد توت عنخ آمون. وبيقول جون ويلسون المؤيد للنظرية دي إن موسى انتهز فرصة الضعف اللي ساد في أواخر أيام إخناتون وعهد الخليفتين بتوعه اللي كانوا ضعاف سمنخ كارع وتوت عنخ آمون، ونجح في الخروج ببني إسرائيل من مصر، وده بإن هم خدعوا فرعون وهربوا لصحراء سيناء. وبيوافق على الفرضية دي أرثر ويجل، وبيحدد تاريخ الخروج في عام 1346 قبل الميلاد، وهو شايف إن في آخر عهد توت عنخ آمون كان الخروج. وكمان المؤرخ ويتش شايف إن موسى أمضى طفولته وصباه وشبابه في قصر إخناتون، وعن طريق ده عرف العقيدة وآمن بيها، واشتق منها الديانة اللي اداها لبني إسرائيل. والنظرية دي بتتجاهل حقائق تاريخية كتير جدا زي النظريات اللي قبلها، أولهم إن موسى من بني إسرائيل مش مصري، وإن هو اتربى في قصر فرعون. وبتتجاهل التعذيب اللي نزل ببني إسرائيل، وإن طبيعة إخناتون المسالمة ما تتفقش مع الكلام ده خالص. وبتدعي النظرية دي إن الخروج تم بسلام ومن غير مطاردة، في حين إن الثابت في الكتب المقدسة هو إن فرعون طارد موسى ومات غرقان. والفحوصات الطبية لجثة توت عنخ آمون أثبتت إن هو مات مقتول بضربة على الراس، ما ماتش غرقان. ولو كان بني إسرائيل خرجوا من مصر في عهد توت عنخ آمون واستقروا في فلسطين، كان زمان يعني حور محب وسيتي الأول أو رمسيسي الثاني قضوا عليهم في حملاتهم لاسترداد النفوذ المصري في منطقة الشرق الأدنى، أو على الأقل كانوا أخضعوا الولايات اليهودية في فلسطين للنفوذ المصري. هل رمسيس الثاني هو فرعون موسى؟ أصحاب الرأي دول كتير جدا، منهم أولبرايت وإسفلت وروكسي وأنجر والأب ديفو. والرأي ده بيتفق مع حقيقة مكان معيشة بني إسرائيل في أرض جسام، وعاصمة رمسيس الثاني الجديدة في الشمال اللي كانت بتتيح التقاط موسى من النهر. ده غير فكرة استعباد بني إسرائيل في بناء مدينتي برعمسيس وفيسوم المذكورين في التوراة. الحقيقة نظرية إن فرعون موسى هو رمسيس الثاني دي بتتفق مع نقط كتير جدا، بس في نقط كتير برضه بتقضي على النظرية دي. أولهم هو لوحة إسرائيل أو لوح مريم بتاح، واللي على الأرجح اتكتبت في عام 1220، وبيقول مريم بتاح فيها إنه أباد بذرة إسرائيل من فلسطين. ولو الخروج كان حصل في 1225 زي ما الفكرة دي بتقول، فده ما بيسيبش فترة ما بين الخروج من مصر ودخول أرض فلسطين إلا 5 سنين بس. وده بيدي على النظرية تماما، لأن مذكور في القرآن بنص صريح وبوضوح إن فترة التيه هي 40 سنة. تاني حاجة إن رمسيس التاني ما ماتش غرقان، ده مات بأزمة قلبية نتيجة تصلب في الشرايين. وتالت حاجة إن عصر رمسيس التاني من أوله لآخره كان عصر رخاء، وده عكس ضربات موسى ال10 في التوراة والتسع آيات اللي في القرآن اللي بيقولوا عكس الكلام ده. وده غير كمان إن رمسيس التاني ما ادعاش الألوهية، لأ ده كان بيؤمن بأربع آلهة، هما آمون ورع وبتاح وسطخ. في نظرية تانية بتقول إن رمسيس التاني هو كان فرعون التسخير،
أما مرن بتاح كان فرعون الخروج. وأصحاب النظرية دي بيعتمدوا على اللوح المسمى بلوح مرن بتاح أو لوح إسرائيل. احنا ذكرناه باختصار في سياق الاعتراضات اللي كانت على نظرية رمسيس الثاني. بس في الحقيقة اللوحة دي عبارة عن لوحة تذكارية منقوشة على الجرانيت الأسود، مكتوب عليها قصيدة بتسجل انتصار مرن بتاح على الليبيين، واللوح موجود في المتحف المصري. القصيدة في مجموعها هي فخر بالنصر العظيم اللي أحرزه الملك على الليبيين في السنة الخامسة من حكمه، واللي فيه نجت مصر من خطر كبير جدا. والقصيدة كل اللي فيها استعارات وتشبيهات مختارة، مما اداها صورة أدبية أكتر من إنها وثيقة تاريخية، واللي فيها وصف فيها الشاعر هزيمة الأعداء بمهارة والأعمال الجسام اللي قام بيها مرن بتاح، وشوية كلام كده فيها فخر واعتزاز وحاجات من دي. ففي الحقيقة النظرية دي برضو نظرية غير واقعية. وهنلاقي إن إحنا بعد ما ذكرنا ملوك الأسرة التمنتاشر والتسعتاشر، لقينا إن مفيش أي حد ينفع إن هو يبقى فرعون موسى. وده بيدل على إننا بندور في فترة زمنية غلط، مش هي دي الفترة الزمنية الصح اللي إحنا المفروض ندور فيها. خليكم معانا وإحنا بندور في فترات زمنية تانية علشان نعرف مين هو فرعون موسى. إحنا رحلة بحثنا لسه مستمرة وما خلصتش. دوس سبسكرايب علشان تكملها معانا، ولو عجبك الفيديو دوس لايك وسيب رأيك في كومنت.